الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وعامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عادهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك صلوات بر محمد وعلى وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا صلوات بر محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها صلوات برمام وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي لا يقرئك السلام فيخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي ندخل معكم فلتأذنوا لي يا رسول الله صلوات بر محمد. فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صلى الله. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا نزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي إذن والله فزنا وفاض شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل
أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وكذا الله حاجته. فقال علي رضي الله فزنا وسعدنا وكذلك شيئتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. التماس دعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذا الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها طويلا. يا مقلب القلوب والأبصار يا مدبر الليل والنهار يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. میرے اللہ علیہ محمد عزت و عظمت واسطے اے مجلس اعزا اپنی بارگاہ قبول فرما، اے خرچ اخراجات اپنی بارگاہ قبول فرما، اے لنگر و نیاز اپنی بارگاہ قبول فرما، اے اہتمام اپنی بارگاہ قبول فرما، اے سعی و کوشش اپنی بارگاہ قبول فرما. بانیان مجلس مار غزنفر عباس مہار مار فضل عباس مہار انہاں دی توفیقات خیر اضافہ فرما، انہاں دے رزق برکت عطا فرما، انہاں دے گھراں خیر و برکت عطا فرما، مال و جان خیر و برکت عطا فرما، رزق خیر و برکت عطا فرما، انہاں دے بچیاں دی حیاتی دراز فرما، بچیاں نو سکھ صحت اور زندگی عطا فرما. میرے اللہ حاضرین دے جو دلی مقاصد نو پورے فرما، حاضرین جو بیمار نے شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، جو بے اولاد اولاد نرینہ عطا فرما، جو بے گھر گھر عطا فرما، جو بے روزگار روزگار عطا فرما. میرے اللہ سانو واجبات تے عمل کرن دی توفیق عطا فرما، محرمات تو بچن دی توفیق عطا فرما، صراط مستقیم تے چلن دی توفیق عطا فرما، محمد و آل محمد رستے تے چلن دی توفیق عطا فرما. امام زمانہ دے ظہور تعجیل فرما، امام زمانہ دے زیارت و مشرف فرما، معرفت امام زمانہ نصیب فرما. میرے اللہ اس مجلس آزاد ثواب، لنگر و نیاز دا ثواب، خرچ اخراجات دا ثواب، چہردہ معصومین پنجتن پاک محمد و آل محمد دے طفیل محمد و آل محمد دے واسطے اور وسیلے دے نال مار کرم خان مہار و زوجہ محترمہ مار کرم خان مہار، مار ظفر حسین خان مہار و زوجہ محترمہ مار ظفر حسین خان مہار اور ذاکر آل محمد حاجی ناصر عباس نوتک دے انہاں دے ارواح نو پہنچا. میرے اللہ انہاں دے درجات بلند فرما، انہاں نو مقام جنت عطا فرما، انہاں نو مقام اعلیٰ علیین نصیب فرما، جوار محمد و آل محمد نصیب فرما. میرے اللہ ایک مومن مار غزنفر عباس بکل مریض ہیں، میرے مالک انہوں نے شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، اور جو مومنین مریض ہیں سب نے شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. میرے اللہ سڑیاں دعاواں نو مستجاب فرما، اپنی رحمت دے نال سرفراز فرما، دشمنان اسلام نو نیست و نابود فرما. میرے اللہ عالم اسلام دی حفاظت فرما، بالخصوص ایران دی حفاظت فرما. میرے اللہ امام زمانہ دے ظہور تعجیل فرما، امام زمانہ دے زیارت و مشرف فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار بحق محمد و اہل بیتہ الاطہار. اللہم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وعاف عنا فی الدنیا والآخرہ انکا علی کل شیء قدیر برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم بحق محمد وانت المحمود بحق علی وانت الاعلی بحق فاطمہ وانت فاطر السماوات والارض بحق الحسن وانت المحسن بحق الحسین وانت قدیم الاحسان بحق ائمۃ السادۃ المعصومین من ذریۃ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام
برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم صلی علی محمد